مبدئيا قبل ما نبدا برضو نتكلم عن المحاضره بتاعتنا، حابب اقول لكم ان الجمعيه المصريه للالام واضطرابات الوجه والفكين يعني هي الممثل الحالي للتخصص في جمهوريه مصر العربيه، منبثقه من الارب سوسايتي اوف اوروفاشيال بين اند ديسفانكشن، تمام، اللي هي الجمعيه العربيه في نفس ذات التخصص، تمام. والجمعيه العربيه دي هي المظله اللي بتضم الجمعيات الإقليمية اللي في جميع الدول العربية، بما فيها الجمعية المصرية بتاعتنا إن شاء الله. عايزين نشوف مقدمة كده عن موضوع البروكسيزم. البروكسيزم ده بدأ إزاي وإيه هي أنواعه والقصة دي وانتشاره بنسبة قد إيه؟ يعني دي قصة عايزين نبدأ بيها الأول عشان نعرف حجم المشكلة اللي إحنا بنواجهها، وبرضه لو هنبص لها بقى بوجهه نظر تجاريه شويه او بوجهه نظر ماركتنج بقى، يعني هيخش لي نسبه عيانين قد ايه من دول في العياده، برضه دي هتبقى حاجه انترستنج جدا بحيث نشوف هل فعلا انا مطلوب مني اشتغل على نفسي في الامور اللي زي كده ولا لا. الاول البروكسيزم is a clenching and grinding of teeth when the individual is not chewing or swallowing، تمام. يعني ده التعريف المبسط بتاعه. بيعتبر هو من اشهر البارافانكشنال هابتس، تمام، في الدنتوفيشيال سيستم بتاعنا بوجه عام. وبرضو البروكسيزم اكتيفيتي از ا ميجور كونسيرن فور دنتستس، لانها بتؤدي الى اعراض كتير هنتكلم عنها بالتفصيل بعد كده، بس بدايه هنقول زي التوث وير مثلا على سبيل المثال اند دامج، تمام، جنجفايتس، في عندنا لو في ريستوريشن ممكن يحصل لها فراكشر، السنه ذات نفسها يحصل لها فراكشر، تمام. والم العضلات بقى التمبرال هيدك والماسيتر ماسل بين، وعندنا اللي هي بقى الحاجات الخاصه بالمفصل اللي هي التمبو مانديبولار ديس اوردرز، تمام. طيب البريفالنس بتاعنا بدا يزيد بشكل كبير جدا، بيتراوح حاليا دلوقتي من 8 ل 31% في الجنرال بوبيوليشن. يعني انت بتتكلم النهارده ان انت بقى عندك ثلث الناس بجز على اسنانها اللي موجوده، وبتزيد اكتر في الاطفال. يعني النسبه دي بتزيد في الاطفال، بتوصل من 14 ل 20% من الاطفال، فعشان كده بنلاقي ان عاده الجز في الاطفال منتشره يمكن اكتر من الادلتس شويه. بالعكس بقى تماما بنلاقي ان الناس اللي هم فوق سن ال 60 سنه بيبقى قليل جدا او بشكل رير قوي ان انا الاقي حد فيهم بيبقى افكتد بالقصه دي. يعني نسبه 3% بس من الناس اللي فوق سن ال 60 الاقي ممكن عندهم بروكسي. طيب لما نيجي نشوف اصل الكلمه بقى بتاعت البروكسيزم او البروكسينج، اللي هو ترم اللي بنسميه بروكسومانيا، ده دي فرنش وورد derived from a French word اللي هي لا بروكسوماني suggested by ماري سنه 1907. جه بعد كده عالم اسمه فورمان وحدد بقى الترم اللي هو بتاع البروكسيزم ده، وقال ان هو بيوريجينيت فروم جريك وورد اللي هي برايخين، تمام، مين تو جرايند اور تو ناش ذا تيث، تمام. بسنه 83 بدا يظهر عندنا ديفرنشيشن ما بين الكلينشنج والجرايندنج، تمام. وقالوا ان احنا في عندنا نوعين من الجز. سنه 83 اكتشفوا القصه ديت او بداوا ان هم يتكلموا عنها في المراجع بتاعتنا، وقالوا ان الكلينشنج ده هو اللي بنسميه الجز المركزي او الجز العمودي الصامت، تمام. لما العيان سنانه تلمس بعضيها وتشوف الماسيتر ماسلز بتاعته تعرف انه بيجز منين. تشوف الماسيتر ماسلز بيبقى فيها بيتس كده زي الهارت بيتس قاعده بتنبض من الجنبين، تمام. فده جز عمودي، جز في السنتريك بوزيشن، وده جز صامت، تمام. وفي اللي هو الجرايندنج او اللي احنا بنقول عليه اللي هو الاكسنتريك بروكسيزم، ده اللي هو الجز بقى اللي العيان بيبدا يحرك فيه الماندبل بتاعه لاترالي يمين وشمال، وده بقى اللي يمكن بيصدر بقى الصرير او الصوت، ده اللي بيبقى النوع المشهور اكتر عندنا. سنة 85 بدأوا إن هم يصنفوا البروكسيزم كواحد من أهم السليب ريليتد مانديبولار ديس اوردرز، تمام. يعني بدأوا يصنفوه على إنه واحد من أمراض النوم، تمام. سنة 2001 برضو بعض العلماء اكتشفوا إن في فيريوس نيورو ترانسميترز في السي ان اس
بتموديوليت وبتريجوليت قصه البروكسيزم. يعني الموضوع ليه علاقه بالسي ان اس كمان، مش مجرد عامل نفسي وبس او التوتر او الاسباب اللي احنا هنقولها بعد كده. طيب نيجي بقى نشوف لاخر تعريف بقى عندنا عشان نسمرايز القصه دي كلها بتاعت البروكسيزم. البروكسيزم اتعرف على انه البارا فانكشنال جرايندنج اوف تيث an oral habit consisting of involuntary, rhythmic or spasmodic, non-functional gnashing, grinding or clenching of teeth in other than chewing movements of the mandible which may lead to occlusal trauma. ده تعريف الجلوسري اوف orthodontic terms نمبر 9. طيب هنبدا بقى نتكلم، خلصنا الهيستوري وخدنا فكره عن البروكسيزم والدنيا اتطورت فيه ازاي. هنبدا بقى نتكلم عن اول نوع من انواع البروكسيزم اللي هو السليب بروكسيزم. السليب بروكسيزم دوت البروكسيزم during sleep at daytime or night time، يعني سواء انت نمت الصبح او نمت بالليل بيبقى اسمه في جميع الاحوال سليب بروكسيزم. تمام. وده بيعتبر وزي ما احنا قلنا بيتصنف as a sleep related oromandibular movement disorders، ودي بتشمل حاجات كتير جدا غير السليب بروكسيزم اللي هي امراض النوم. ما نبدا نتكلم عنها لو في وقت، نبدا نتكلم عنها زي السليب ابنيا وزي الجاستريك ريفلكس وزي الانفولانتري موفمنتس اثناء النوم والكلام ده كله. كل دي حاجات بتصنف من امراض النوم وبتحتاج لعلاج. والانديفيدوالز who brooks during sleep are more likely to have other sleep disorders. يعني ممكن تلاقيه بيشخر، بيعمل سنورينج، ممكن تلاقي فيه عنده ارتجاع معدي اللي هو الجاستريك ريفلكس، ممكن يكون عنده توقف في التنفس او اللي هو اللي بنسميه السليب ابنيا اللي هو توقف النفس اثناء النوم، ودي قصه خطيره جدا جدا بتاثر على عضله القلب بعد كده وممكن تعمل مشاكل كبيره جدا. فزي ما احنا قلنا السليب بروكسيزم قصه ليست بالسهله. احنا بنبص طبعا ظاهريا لان هو بياكل السنان وبيعمل الام في العضلات وبيعمل حاجات زي كده، لكن ما بنبصش انه ممكن يبقى مصاحب، ودي من الحاجات اللي احنا بننسى نسالها في الميديكال هيستوري بتاع البيشنت او اثناء التيكينج الهيستوري، هل هو عنده اي عرض من الاعراض اللي احنا قلناها دي ولا لا. ودي قصه مهمه جدا لان بيبقى في حاجات اهم واخطر من البروكسيزم ممكن تاثر على حياته، لازم نلحقها. طيب السليب بروكسيزم بيحصل في الميلز وفي الفيميلز، مفيش جندر ديفرنس يعني بنسبه كبيره، بس هم العلماء لقوا ان هو موجود في اليونجر بوبيوليشن وفي التشيلدرن بنسبه كبيره جدا زي ما احنا قلنا عن الادلت، بتوصل من 14 ل 20% من الاطفال عندهم للاسف العاده دي. طيب النوع الثاني بقى من البروكسيزم عندنا اللي هو الاويك بروكسيزم. الاويك بروكسيزم هنا ده اللي هو بقى الايه الجز بالنهار وانت صاحي، وده بيبقى برضو ليه اسم ثاني اللي هو ديورينال بروكسيزم او اويك بروكسيزم. ده بيبقى ريليتد اكتر بقى ده للستريس والديو تو الفاميلي ريسبونسابيلتي، مسؤولياتك بقى في العيله او مسؤولياتك في الشغل، البريشر الضغط اللي ممكن يبقى عليك، الضغط النفسي او العصبي، والانكزايتي الارق والغضب، معدل الغضب، الناس اللي بتتعصب بسرعه وبتغضب بسرعه على طول، تمام، او الناس اللي هي اللي بتكتم مشاعرها اكتر ايموشنال، او الناس اللي بتصاب كتير بالاحباط وبالياس، دول بيبقوا معرضين اكتر ان هم يجي لهم الاويك بروكسيزم. تمام. وعشان قلنا ان ما دام جبنا بقى سيره العصبيه وجبنا سيره الايموشنال بيرسونز، يبقى لازم طبعا هنا هنلاقي ان على عكس السليبنج بروكسيزم قلنا ما فيش فرق ما بين الفيميل والميل، لكن هنا الاويك بروكسيزم بيبقى موجود اكتر في الفيميلز مور ذان الميلز. تمام. البريفالنس ريت بتاع الاويك بروكسيزم برضه بيوصل ل 20%، وده معدل كبير جدا. طيب خلصنا الانواع بتاعت البروكسيزم، عايزين نبص بقى ناخد فكره سريعه عن الكوزز اوف بروكسيزم. ايه هي اسباب البروكسيزم؟ ولازم نفرق عشان في زملاء كتير بيتلخبطوا في القصه ديت، بيتلخبطوا ما بين الكوزز وما بين الريسك فاكتورز. لازم اعرف ان في حاجه اسمها اسباب وفي حاجه اسمها عوامل خطوره، في حاجه اسمها كوزز وحاجه اسمها ريسك فاكتورز. تمام. فاحنا دلوقتي we will talking about the
causes of bruxism. هنبدا اول حاجه بالسنترال فاكتورز. تمام؟ ايه السنترال فاكتورز دي؟ تمام؟ دي حاجات ليها علاقه بالسي ان اس. تمام؟ قصه صعبه شويه، هحاول ان انا ابسطها لكم قدر المستطاع بس عشان تعرفوا ان السي ان اس ليه دور كبير جدا في الريجوليشن بتاعه قصه البروكسازم، او في انه هو بيتحكم في عمليه البروكسازم. طيب احنا طبعا عارفين البروكسازم ده يوجوالي اللي هو السليب بروكسازم ده بيحصل ديورنج السليب. بيبقى في حاجه اسمها اروزال ريسبونس. تمام؟ ده بيبقى sudden change in the depth of sleep. تمام؟ اللي هي مراحل النوم بتاعتك. تمام؟ غالبا عمليه الجز دي بتحصل في ما بتحصلش في الديب سليب ستيج. يعني بيبقى عندنا مراحل بيبقى فيها نوم بعمق، ومراحل بيبقى فيها لايتر سليب ستيج، مرحله بيبقى انت نايم خفيف. فهي المرحله اللي بيحصل فيها عمليه الجز هي مرحله اللايتر سليب ستيج دي، او في مراحل الويك اب اللي هي في مراحل ما انت هتبدا تستيقظ. وده ممكن بيحصل معاه كمان بادي موفمنتس، بيحصل معاه انكريز هارت ريت، انكريز للريسبيراتوري ريت برضه نفس الكلام، اند انكريز الماسل اكتيفيتي بيبقى برضه اكومبيند بالقصه دي. جه عالم في عمل استادي قال ان 86% من البروكسيزم episodes were associated with arousal response along with involuntary leg movements. يعني قال العيان اللي هو اللي بيعمل بروكسنج ده بيحرك رجله حركات لا اراديه وهو نايم. وده بيبرهن على ان في كلوز اسوشيشن ما بين الاروزال ريسبونس اند البروكسازم اكتيفيتي. تمام؟ طيب برضو ودي حاجه هحاول اشرحها لكم بالرسم دلوقتي سريعا. انا عارف ان القصه بتاعت السي ان اس دي قصه صعبه جدا، ليها علاقه بالفولانتري والانفولانتري موفمنتس اللي المفروض الجهاز العصبي بتاعنا او المخ بيتحكم فيها. لما بيحصل فيها خلل بتبدا عمليات الجز وعمليات الايه السليب ديس اوردرز اللي المفروض الجسم في حاله راحه، لكن هنا السي ان اس للاسف بيبدا ان هو يحصل خلل في الكيمياء بتاعته، ده بالبلدي كده يعني، فيبدا ان هو يحصل خلل في الباسويز اللي بتريجوليتس الفولانتري والانفولانتري موفمنتس. تمام؟ طيب عندنا العلماء قالوا ان في عندنا دايركت اند اندايركت باسويز الامبلسز اللي بتروح للعضلات عشان تحركها في البيزل جانجليون. في جروب اوف سب كورتيكال نيوكلياي ذات انفولفد ان كوردينيشن اوف موفمنت. تمام؟ is disturbed. لقوا انها النيوكلياي دي disturbed عند البروكسازم بيشنتس. ودي صوره هنا زي ما انتم شايفين اهو. هنا بيبقى فيه نرجع تاني. هنا بيبقى فيه an imbalance between both the pathways. ده عندنا هنا زي ما انتم شايفين الموتور كورتكس، وده اللي هو الثالاموس. تمام؟ وهنا ده عندنا الباسواي او الدايركت والاندايركت باسواي زي ما احنا شايفين هنا اهو. ده الدايركت باسواي ده اللي بيبقى مسؤول عن الانيشيشن اوف فولانتري موفمنتس، وده الاندايركت باسواي اللي هو مسؤول عن البريفنشن اوف انفولانتري موفمنتس. تمام؟ طيب لقوا ايه بقى العلماء هنا عندنا؟ لقوا ان في imbalance between both pathways resulting in movement disorders زي الباركنسونز ديزيز، الناس اللي هم اللي عندهم الايه الشلل الرعاش. and this imbalance occur with disturbance of dopamine mediated transmission of action potential. تمام؟ القصه انا عارف بقت صعبه عليكم شويه، لكن انتوا عارفين دي الدوبامين هنا بيتفرز. فالدوبامين ده بيبقى دوره انه يعمل راحه وارتخاء للعضلات، فلما بيحصل بلوكينج للقصه ديت بيبدا الباسواي الدايركت باسواي والاندايركت باسواي الاثنين يحصل لهم disturbance، فيبدا البيشنت هنا بيبدا يحصل البريفنشن هنا بتاع الانفولانتري موفمنتس السي ان اس ما بيقدرش عليه، والانيشيشن اوف فولانتري موفمنتس ده برضه بيتعطل. طيب in case of bruxism there may be an imbalance in both the pathways. يعني ممكن يحصل هنا عندنا في حاله البيشنت اللي عنده bruxism ممكن يبدا يكون عندنا initiation او imbalance في الدايركت باثواي، ممكن يكون في الاندايركت باثواي، وممكن يكون في both الباثوايز في البرين.
وده بيؤدي الى ان البيشنت يبقى البروكسنج بتاعه يبقى موجود بشكل كبير. وده اللي بيخلينا يعني دايما السؤال اللي يتسال: دكتور احنا عملنا نايت جاردز وعملنا سبلانتس وعملنا وادينا ادويه وعملنا كذا وعملنا كذا وعملنا كذا، بس للاسف العيان لسه بيجز برضه. لان لو احنا ممكن لو السبب بتاعنا هو اللي احنا قلناه ده امبالانس في البوث باس ويز، الدايركت او الاندايركت باس ويز في السي ان اس، احنا لازم نعالج القصه دي الاول. طب دي بتتعالج ازاي؟ لقوا برضه ان الاكيوت يوز اوف دوبامين بريكورسورز لايك الدوبا inhibits bruxism activity and chronic long term use of الدوبا بيجيب بقى النتيجه العكسيه ان هو بينكريز البروكسيزم. ففي بعض الدراجز عندنا اللي احنا ممكن بنقدر نستخدمها عشان نقلل البروكسيزم. انا مش I am not a fan by using a drug to treat البروكسيزم، بس في بعض الحالات اللي زي كده احنا بنريفير يعني بننصح اطباء الاسنان ان ريفير ذا بيشنت هنا تو ا نيورو سبيشالست، بحيث ان هو اللي ايه يهندل القصه دي. ما نلعبش احنا في الكيمياء بتاعه المخ بنفسنا، لان مش تخصصنا ومش هنقدر ان احنا نتابع القصه دي بشكل كويس مع البيشنت اكتر من المتخصصين. طيب خلصنا السنترال فاكتورز، هنبدا نخش على تاني سبب للبروكسيزم اللي هو السايكو سوشيال فاكتورز. من اسمها كده سايكو يعني ايه؟ يعني نفسي، سوشيال يعني اجتماعي. اسباب نفسيه واجتماعيه زي ايه؟ لقوا ان في لارج سكيل من البوبيوليشن ستادي تمام اتعملت على السليب بروكسيزم كونكلودد هايلي ستريسفul لايف. لقوا ان الناس دي عندها كلها هايلي ستريسفul لايف، وده موجود طبعا ما بين المواطنين المصريين حاليا دلوقتي نتيجه الغلاء ونتيجه الظروف المعيشيه اللي هم عايشين فيها تمام. فدي مزوده الريسك فاكتور ده بشكل كبير جدا، فبدات تزيد فعلا حالات البروكسنج والاعراض اللي بتترتب عليه. في عندنا inability to express emotions، دي على عكس احنا قلنا في بني ادم العصبي اللي دايما الادرينالين بيضخ في العضلات، فالعضلات دايما في حاله انقباض وفي حاله تاهب وفي حاله تحفز. بيبقى على عكسه تماما المريض اللي هو الايه الايموشنال، اللي هو اللي بيكبت مشاعره او ما بيظهرهاش، ده برضه بيبقى عرضه بشكل كبير جدا انه يحصل له بروكسنج. والمرضى برضو اللي بيبقى عندهم انكزايتي، المرضى اللي عندهم غضب شديد، الريج، الهيت، الاجريشن تمام also be a cause of bruxism برضو بشكل كبير. الاويك bruxism can be associated with stress due to familiar responsibility and work pressure. دايما ده يزود اكتر اللي هي المسؤوليات العائليه او مسؤوليات الشغل او الحاجات اللي زي كده، دي يمكن تزود اكتر الاويك بروكسيزم اكتر من السليب بروكسيزم. طيب نشوف بقى السبب الثالث عندنا اللي هو البريفرال فاكتورز. ايه البريفرال فاكتورز دي؟ اول حاجه بنقول ان البروكسيزم is commonly considered to be related to deviations in dental occlusion and articulation. يبقى هنا في نقطة مهمة جدا بقى، عايزين نشوف علاقة البروكسيزم أو علاقة الأوكلوجن بالبروكسيزم. هل في علاقة ما بين الأوكلوجن والبروكسيزم؟ ده اللي احنا عايزين نتكلم عنه ونسمرايز القصة دي، بس عايزين نتكلم عنها بقى. مش أنا بحب دايما في الأمور اللي زي كده ما اتحدثش كبروسودونتست، لأن احنا بصراحة احنا كبروسودونتست بنتكلم بروسودونتيكالي اورينتد شوية. يعني أنا ببقى أحب قوي الحاجة اللي هي بتاعتي، أحب إن أنا أديها حقها قوي زيادة عن اللزوم. فانا هكون على الحياد هنا قدر المستطاع ونتكلم ايفيدنس بيزد بكلام العلماء في الفتره الاخرانيه. قال ايه بالظبط؟ في عالم اسمه جيفن ده mentioned that an effective management of bruxism by establishment of harmony between maximal intercuspal position and centric relation is required. يعني لقى ان في بعض العيانين عندهم بروكسيزم ما فيش هارموني ما بين السنتريك اوكلوجن اللي هو الماكسيمال انتركاسبال بوزيشن بتاع البيشنت وما بين السنتريك ريليشن. ليك اوف هارموني ما بين التو بوزيشن ممكن بي انيشيت البروكسيزم، لان البيشنت لازم يتحرك فريلي ما بين التو بوزيشنز ويبقى في سنتريك بالانس ما بين التو بوزيشنز. فبعض المرضى اللي ما عندهمش البالانس ده او عندهم لوكينج للاوكلوجن، انت مش عامل لهم نطاق للحركه ما بينهم، بيحصل لهم بروكسيزم. ولقى ان لما بنعالج القصه دي بيبدا البروكسيزم ان هو يتحسن.
عندنا برضو في recent literature studies on this aspect agree that there is hardly any relationship between bruxism and occlusal factors. ده بقى دراسة اتعملت قريب قالت لا يا جماعة ده ما فيش أي علاقة خالص ما بين الأوكلوجن وما بين البروكسيزم. ليه؟ لا نفس الكلام ان هم قالوا ان في ناس كتير عندها مال اوكلوجن وما عندهاش بروكسيزم، تمام؟ وفي ناس كتير عندها بروكسيزم وما عندهاش مال اوكلوجن، يبقى ما فيش there is no correlation، ما لقوش في significant difference موجود. وده الفرق بقى يا جماعه ما بين الدراسات اللي هي الايفيدنس بيزد، الدراسات الاكاديميه، وما بين الحالات اللي احنا بنشوفها في العيادات. فانت ما ينفعش ان انت تاخد خطه علاجيه تعممها على بقيه المرضى عشان انت شفت حاله او اتنين عندهم المشكله، عندهم مال اوكلوجن وعندهم بروكسيزم، يبقى خلاص هو ده السبب. لا، ممكن ما يبقاش السبب المال اوكلوجن، انت فاهمني؟ ممكن يبقى المال اوكلوجن is not the main factor، يعني ممكن المال اوكلوجن يبقى is not the main factor، يبقى it's a minor risk factor موجود، بس مجرد كان عامل خطوره ساعد على ان العيان ده يجي له بروكسيزم. في برضو عالم برضو في الدراسه بتاعته concluded that there was no significant relationship between bruxism and occlusal factors. ففي بعضهم اللي قال there is a minor relationship، في بعضهم قال no relationship، وفي بعضهم قال ان لما بنصحح بعض الاوضاع زي السنتريك اوكلوجن والسنتريك ريليشن هارموني ان الاثنين يبقوا ان هارموني مع بعض، وانه يوفر سنتريك بالانس للعيان، ده بيقلل البروكسيزم بشكل كبير. طيب خلصنا الكوزز وقلنا في فرق ما بين الكوزز وما بين الريسك فاكتورز. عايزين بقى نشوف بقى الريسك فاكتورز عندنا هنتكلم عنها. هنتكلم عن الريسك فاكتورز زي الايدج، زي الستريس، بيرسوناليتي، فاميلي هيستوري، ميديكيشن اند هابتس، والميديكال بروبلمز. طيب اول حاجه هنتكلم عنها الايدج، تمام؟ قلنا طبعا ان البروكسيزم بيبقى more common in young children than الادلتس، تمام؟ تاني حاجه بالنسبه للستريس، increase الستريس and anxiety طبعا يزود البروكسيزم بشكل كبير. بيرسوناليتي، الشخصيه بتاعت البني ادم اللي قدامك والبادي لانجوج وهو قاعد قدامك بيبان، تلاقيه طول ما هو قاعد بيهز في رجله، بيطرقع في صوابعه، مش عارف بيعمل ايه، بيتلفت كتير، حركات جسمه كتير، دي كلها بادي لانجوج تدل على انه ايه؟ على انه عنده انكزايتي وعنده اريتيشن وعنده فرط حركه وعنده مشاكل كتير. ودي برضو من الحاجات اللي احنا هنتكلم عنها في الاخر عن الاطفال، مشاكل الجز عند الاطفال بتبقى منها حاجات زي كده. فالاجريسيف بيرسوناليتي، كومبتيتيف، اللي دايما في حاله تنافس. عارفين الاوائل، زمايلكم الاوائل اللي هم اللي كانوا بيرتبوا على الدفعه كل سنه، دول كان اكتر ناس ممكن يكون عندهم بوكسنج، لانه هو دايما في حاله كومبتيتيف، في حاله تنافس، عايز يحافظ على الرانك بتاعه في الدفعه، مش عايز ان هو يقع. او الرياضي اللي هو اللي بيبقى كذا. انا في فتره لما كنت بلعب شطرنج وبخش بطولات جامعه وبتاع، فكنت طبعا واخد بطوله الجامعه مثلا 3 4 مرات، 5 مره دي اللي خسرني الانكزايتي والكومبيتيشن وعملت لي كنت بنام يجي لي بروكسنج، وده كان بيأثر على المستوى الذهني بتاعي وبيأثر على الراحه بتاعتي اثناء النوم ومش عارف ايه وبتاع. فاخر بطوله دي ممكن خدت فيها المركز الثاني بسبب ان انا كنت متوتر جدا وخايف من ان انا احافظ على قمه النجاح بتاعي. في برضه اللي هو الهايبر اكتيف تايب اوف بيهيفير بيرسوناليتي كان انكريز ذا تشانس اوف تيث جرايندنج، برضه دي قصه اتكلمنا عنها بالنسبه للبيرسوناليتي. طيب في عندنا بقى بعد كده اللي هو الفاميلي هيستوري. لقوا ان في علاقه موجوده، لو انت عندك الاب او الام فيهم حاله جز او الاخوات فيهم جز، فغالبا اوريدي المريض ده وارث القصه دي، بيبقى في بعض الجينز مسؤوله عن الريجوليشن بتاعه البروكسيزم زي ما احنا قلنا في السي ان اس، فممكن بيبقى البيشنت وارثها، او بيبقى الجو بقى بتاع البيت ذات نفسه هو اللي ممكن فيه مشاحنات او في حاجه زي كده، فده بيخلي دايما الطفل في حاله توتر او في حاله حاجه زي كده. فالسليب بروكسيزم tend to give a family history. Other members also may have give grinding or a history of it. تمام؟ طيب نيجي نشوف بعد كده الميديكيشنز اند هابتس. تمام؟ certain antidepressants can result in paroxysm، وده اللي احنا بنقوله. مش عايزين يا جماعه الناس، بنشوف ناس بيجوا لي ريفيرد من عند اطباء تانيين وعشان يعالجوا البروكسيزم او عشان
تمبومانديبولار ديس اوردر، وبلاقي ان مكتوب انتي ديبريسنتس بشكل كبير وبدوز عاليه قوي والكلام ده. انت ممكن اصلا لو البيشنت ما كانش، والاقي المريض يقول لي كلمه غريبه جدا، يقول لي يا دكتور انا لما خدت الدواء بدات اجز على اسناني. الله، طب يبقى احنا هنا النهارده ده سايد افكت للانتي ديبريسنت اللي حضرتك اديته للعيان، فلازم تتابع معاه القصه دي كويس جدا وتشوف انهي دراج اللي بدا يعمل معاه القصه دي وتوقفه تمام. certain antidepressant can result in paroxysm as an uncommon side effect، ممكن بيبقى مش شائع قوي بس ممكن يحصل. في habits بتزود عاده الجز بشكل كبير، ودي من الحاجات المهمه قوي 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 اللي لازم ننبه العيان عليها قبل ما ينام. امنع التدخين، امنع التدخين وامنع الكافيين. تمام، امنع التدخين وامنع الكافيين، ده لازم قبل النوم بساعتين. ليه؟ لان ده من الحاجات اللي بتزود الريسك اوف paroxysm ات نايت. تمام، زي ما احنا بنقول بتخلي المخ في حاله يقظه. طب انت رايح تنام دلوقتي تاخد كافيين ليه؟ بتاخد النيكوتين ليه؟ او بتاخد او بتدخن ليه؟ يعني دي الفكره. فدي من الحاجات اللي احنا لازم ان احنا نمنعها. برضو الهابتس بتاعت شرب السكريات او اكل السكريات قبل النوم، برضو دي من الحاجات برضو اللي ممكن بتزود عاده البروكسينج اثناء النوم. العاده بتاعت اللي بيحب ينام والتلفزيون مفتوح، او بيحب ينام في جو فيه دوشه، يعني مش عارف ايه الهدف يعني، برضو دي من الحاجات برضو اللي بتزود الانكزايتي وبتزود البروكسيزم. اللي بيحب ينام والنور مفتوح برضو ما يجيش يشتكي انه بيجز، هو طبيعي طول ما النور مفتوح انت الجهاز العصبي بتاعك لازم يكون في سكينه ويكون في راحه ويكون الانوار مقفوله عشان تعرف تنام. لازم تتعود تنام في الضلمه او على الاقل في نور باهت بسيط، لان ما بتنامش في نور قوي. دي كلها حاجات مهمه جدا. ما تبذلش اي مجهود ذهني او بدني عالي، ما تلعبش جيم شطرنج قبل ما تنام، او ما تعملش مجموعه ضغط او تعمل ستريس في مجهود او حاجه زي كده وتيجي تنام مباشره. لا، لازم تقعد شويه على ما جسمك يهدى ويحصل ريلاكسيشن للمسلز. دي كلها هابتس مهمه جدا ان انا اكد على العيان، ودي من الحاجات الانستراكشنز اللي انا بديها للعيان بتاع الجز. لازم اتاكد انه ما بيعملش الحاجات دي، ولازم الانستراكشنز دي تبقى مكتوبه ريتن عشان بتبقى كتير وصعب ان العيان يفتكرها. في عندنا بقى اذر فاكتورز زي ان البروكسيزم كان بي اسوشيتد وذ ميديكال كونديشنز زي الايه، زي الابلابسي مثلا على سبيل المثال. المرضى بتوع الصرع طبعا انتوا عارفين بيجزوا بشكل كبير عنيف على اسنانهم، وممكن لو لسانه يعوره او يقطع حته منه اثناء الجز. في اثناء السليب ريليتد ديس اوردر او السليب ابنيا، عيانين السليب ابنيا بيبقى غالبا عندهم جز، ديمنشيا، الفقدان الذاكره، باركنسونسون ديزيز، الشلل الرعاش، والجاسترو اسوفوجيال ريفلاكس اللي هي حالات الارتجاع المريئي او الارتجاع المعدي. برضو كل المرضى دول ممكن نلاقي دي كلها مشاكل او امراض النوم اللي احنا قلنا مع بعضها، ممكن نلاقي 2-3 منهم مع بعض عند المريض اللي عنده الجز. طيب خلصنا الكوزز وخلصنا الريسك فاكتورز. هنخش بقى على جزئيه مهمه جدا، نعرف منين العيان ده عنده بروكسيزم وعنده انهي نوع من البروكسيزم. دي قصه مهمه قوي قوي قوي، بالذات في المرضى اللي بيجوا لنا عندهم تيم دي. بنبقى عايزين نعرف هل البروكسيزم ليه دور في الايتيولوجي بتاع التيم دي اللي عنده ولا لا. تمام. طيب هنا هاو تو اسس البروكسيزم، عندنا في 4 طرق نقدر ناسس بيها البروكسيزم. في اللي هي الكويشنيرز اللي هي الورقه اللي انت بتديها للبيشنت بيملى فيها بعض البيانات. تمام. في كلينيكال ايفالويشن عندك في العياده. في تقدر تاسس البروكسيزم باستخدام انترا اورال ابيانس، بنركب له ابيانس نعرف من خلالها هو بيجز على اسنانه ولا لا. وفي حاجه اسمها الكترو مايوجرافيك ريكوردنج. تمام. طبعا في حاجات شائعه للاستخدام او سهل ان احنا نستخدمها عندنا هنا في مصر، وحاجات تانية صعبه جدا ان احنا نستخدمها. اول 3 انواع دول سهل جدا ان احنا نستخدمهم، اللي هي الكويشنيرز والكلينيكال ايفالويشن والانترا اورال ابيانس. لازم نعرف بس ان الايرلي ايدنتيفيكيشن اند مانجمنت ده مهم جدا بتاع البروكسيزم. ده measures play a crucial role in paroxysm patients as paroxysm activity if left unattended can harm the quality of life. يعني ممكن تأثر على الكواليتي اوف لايف بتاع البيشنت بتاعك، تدخله في يعني تيم دي شديد by leading to damage occlusal disharmony and team J disorders. تمام.
يدخله في مشاكل كبيره جدا جدا، اكبر من قصه ان هو بيجز وبيبري السنان. يعني في قصص بتبقى بتتطور بشكل كبير جدا نتيجه عاده الجز اللي موجوده دي. فلازم نعمل الاسسمنت دي عشان نكتشف بدري الموضوع. طيب بالنسبه للكويشنيرز بقى، ده بيبقى اسهل طريقه. الكويشنير ده اسهل طريقه وما بتاخدش وقت، لان انت السكرتاري عندك او التمريض قبل ما البيشنت بيخش، المريض ده عنده تي ام دي او قال لك انا بجز على اسناني، انا عايز اعالج الجز، طب خد يا حبيبي جاوب لي على ال5 اسئله دول. تمام. ايه هم بقى الاسئله اللي هي اللي المريض ده بنسالها له؟ اول حاجه has anyone heard you grinding your teeth at night؟ في حد من اهلك سمع صوت صرير او صوت احتكاك بالاسنان اثناء النوم؟ دي قصه مهمه جدا، لان لو الصوت ده اتسمع 100% العيان ده بيجز. تمام. تاني سؤال are your teeth or gums ever sore on awakening in the morning؟ يعني بتقوم من النوم حاسس ان انت عايز ان اسنانك بتاكلك او بتوجعك او اللثه بتاعتك فيها نشران او فيها حرقان في اللثه، ده بيبقى انديكيشن برضه لعمليه البروكسي. تمام. is your jaw ever fatigue or sore on awakening in the morning؟ الفك بتاعك، لان بص العيان ما بيقدرش يحدد مكان الالم فين بالظبط. انت بتقدر تحدد الالم ده جاي من السنان، جاي من اللثه، جاي من العضلات، جاي من المفصل، انما البيشنت هيقول لك الالم ده جاي من الفك بتاعي، الالم ده جاي من الخد، جاي من الراس، جاي مش عارف من كذا، من العظمه. يعني كتير يشاور على الزيجوماتيك بون هنا ويقول الم في العظمه دي. تمام. وهو طبعا بيبقى الم عضلات مش الم عظمه. تمام. طيب السؤال اللي بعده Are you ever aware of clenching or grinding your teeth during the day؟ هنا احنا بنستقصي عن الايه؟ عن الاويك بروكسيزم. تمام؟ هل بيحصل الكلام ده؟ وده بقول له ايه؟ مفيش وقت كده وانت قاعد حد قال لك انت وشك بينبض، او في وقت وانت قاعد حسيت ان اسنانك ملمسه بعضيها. كتير جدا من المرضى اللي بيبقى عندهم كلانشنج فاكرين ان ده الطبيعي، اللي بيبقى عندهم السنترال كلانشنج بيبقوا فاكرين ان ده طبيعي، هو ده الطبيعي اصلا ان هو طول ما هو قاعد سنانه لامسه. يعني في بعض المرضى استغربوا وتعجبوا جدا لما قلت لهم ان الطبيعي ان يبقى في مسافه من 2 ل 4 ملم اللي هم الفري واي سبيس موجودين ما بين الابر واللور تيس اثناء الريست بوزيشن. يقول لك فعلا ده انا اصلا طول ما انا قاعد السنان لامسه بعضيها. تمام. ودي على فكره بتفرق في العلاج كتير، لان كل ما البيشنت بيأوير ان هو سنانه لامسه بعضيها بيبدا يفتح، فبنقلل الضرر بشكل كبير. فالقصه دي مهمه جدا ان انت تستقصيها من المريض. نشوف اخر سؤال عندنا وده مهم جدا، والمفروض الحاجات دي تتكتب بالعربي يا جماعه وتدوها للمريض عندك في العياده. ف save this slide او save these questions لانك هتحتاجهم عشان تتاكد المريض ده عنده بروكسيزم ولا لا. Do you ever experience headache on the awakening in the morning؟ يعني قمت من النوم من الصبح في صداع في جانبي الراس، او في صداع جنب العين، او في صداع في راسك من فوق. يعني بنحاول قدر المستطاع نحدد، لان احنا عندنا، انتوا متخيلين قصه الهيدك دي ده موال كبير قوي. لما نيجي نتكلم عن الاوروفاشيال بين في محاضرات بعد كده، لو جيت عملنا ممكن نعمل محاضره للهيدك بس لوحديه، نعمل له محاضره، لان انتوا متخيلين عندنا 87 نوع صداع او 87 كوز للصداع ممكن يحصل للانسان. فالقصه صعبه جدا ان انت حته الهيدك دي لما المريض يجي يقول لك انا عندك هيدك، دي من ببدا انا واحد من الناس اقول بس السيشن طولت مننا عشان نعرف نستقصي. الا لو هو قال لي ده انا بيجي لي الصداع في جانبي الراس هنا بالظبط، هنا بحس ان ده راسي بتغلي من الجنب من هنا كده، ببقى عارف خلاص هو حط ايده على التمبراليس ماسل. ودي اللي هي طبعا بتحصل انها بتنقبض بشكل كبير جدا اثناء عمليه الجذب. فالقصه دي مهمه جدا جدا يا جماعه ان احنا نستقصيها، وبتساعدنا ان احنا نقدر ان احنا نعرف المشكله موجوده فين بالظبط. طيب خلصنا الكويشنير، نخش على تاني طريقه في الاسسمنت بقى اللي هي الايه؟ كلينيكال ايفالويشن. تمام. في عندنا انديكيتورز للبروكسيزم اكتيفيتي ممكن نشوفها في بق العيان، ودي اللي احنا هنستعرضها من خلال السكيم اللي موجوده دي هنا دي. تمام. بس هنشوف الاول ان الدايجنوستس اوف بروكسيزم كان بي تريسد اوت باي تيكينج جود كيس هيستوري. لازم تاخد كيس هيستوري الاول قبل ما تبدا تعمل كلينيكال ايفالويشن. يعني لازم تاخد كيس هيستوري، لازم تبدا بالكويشنيرز، بعد كده تبدا ان انت تعمل الايه؟ الكلينيكال ايفالويشن اللي من خلاله هنعمل ايفالويشن للتوث موبيليتي والتوث وير اند كلينيكال فايندينج اوف تي ام جي اند ماسلز اوف ماستيكيشن.
تمام. فالقصص دي مهمه جدا، ان انت تبدا الاول تاخد هيستوري، وبعدين تاخد كويشنير من المريض بتاعك، وبعد كده تبدا بقى الايه الكلينيكال ايفالويشن. طيب هنشوف ايه اللي احنا هندور عليه في بق العيان بقى. هنبدا اول حاجه لو شفنا presence of two sphere seen in normal and اللي هو centric and eccentric jaw movements، لقينا ان في two spheres للقصب عندي موجود، يبقى انا في الحاله دي شور ان العيان بتاعي عنده بروكسازم. تاني حاجه complain of masticatory muscle discomfort, fatigue or stiffness in the morning، يعني بيقوم من النوم الصبح يقول لك بقوم من النوم الصبح بقي مكلبش، او ما بقدرش افتح بقي، بقعد ادلك في العضله، ادلك فيها او اعمل كمادات على ما العضله بتفتح. طب ده معناه ايه؟ ده معناه ان العضله دي كانت شغاله اشغال شقه، مش اشغال شقه المسلسل، لا اشغال شقه طول الليل، العضله دي قاعده بتنقبض شغاله بقالها several hours. انتوا عارفين المفروض مثلا مسيتر مصر ربنا سبحانه وتعالى خالقها تنقبض في اليوم من 30 ل 60 دقيقه بس في اليوم ده لو العيان اكيد يعني. انتوا متخيلين لو قعد بقى العيان ده سيفرال اورز مشغل العضله دي، طبعا قصه صعبه جدا، تعمل اجهاد شديد جدا في العضله، وتعمل حاجه اسمها فايبروتيك كونتراكشن، العضله تبدا تنقبض والعيان يجي يفتحها ما يعرفش يفتحها، لانها خلاص اتعودت على كده، خدت على الانقباض زي ما احنا بنقول. ايه تاني حاجه اللي احنا برضو بنلاحظها؟ تمام. tooth or teeth hypersensitivity to cold air or liquid، ان انا الاقي فيه حساسيه اسنان. تمام. حساسيه اسنان دي بتبقى برضو ممكن يبقى ليها سبب، الاقي اللثه وردي وجميله وزي الفل، الله مفيش هنا لسه حساسه. طب الاسنان هنا حساسه ليه؟ بتبقى غالبا حساسه نتيجه الوير ده طبعا، قرب البالب من الاورال انفايرمنت. تمام. والجز المتكرر او العض المتكرر ده بيعمل يعني ستيميوليشن للبريبيو ريسبتورز، فتبدا برضو، والستيميوليشن للبالب بيخليه اندر ستريس طول الوقت، فيبقى الاحساس بالسخن وبيبقى الاحساس بالسائع بالذات يعني بشكل حساس كبير شويه. فهنا دي برضو من الحاجات المهمه جدا اللي احنا برضو ناخد بالنا منها. عندنا بعد كده في كليكنج اور لوكينج اوف ذا تيمبومانديبولار جوينت، هل بيبقى في عندي طرقعه بتقوم من النوم، بالذات الطرقعه تزيد مع لما نقوم من النوم، او بيبقى في لوكينج للمفصل قبل اول ما، لان خلي بالكم عمليه الجذب بتعمل كومبريشن، سيفير كومبريشن للتيم جي. احنا عندنا مفصل الفك اثناء النوم بتبقى بيبقى الديسك موجود ما بين الكوندايل وما بين الجلينوت فوسا، فطبعا الضغط الشديد ده بيعمل ايه؟ وده بيبقى مقدمه لان يحصل بعد كده لاترال تريجويد بيحصلها فايبروتيك سبازم، تشد الديسك لقدام، ويبدا العيان بعد فتره من الديسك مضغوط جدا، ضغط على ريترو ديسكال تيشو بتعمل الم من ورا الديسك، يبدا يتزفلط بالبلدي كده يطلع لقدام مع شد اللاترال تريجويد السوبيريور هيد بتاعت اللاترال تريجويد ماسل، ويبدا العيان يخش بعد كده ممكن البروكسازم يدخل العيان وراته في ديسك ديرينجمنت او ديسك ديسبيسمنت ويز ريدكشن، انتيريور ديسك ديسبيسمنت ويز ريدكشن. تمام. ودي بتبقى قصه بتدخله بقى في حوارات ثانيه خالص هنبقى نتكلم عنها بعدين. فده الحاجات اللي احنا عايزين نشوفها، حاجات ليها علاقه بالسنان. تمام. هل في وير فاسيتس ولا لا؟ هل في هايبر سنسيتيفيتي في السنان ولا لا؟ ده بالنسبه للسنان. هنبص على الماسلز نشوف فيها ماسل فاتيج او ماسل سبازم او ستيفنس بالذات في المورنينج اول ما بيصحى. هنبص على الجوينت، يبقى احنا بنبص على 3 حاجات، سنان وعضلات وجوينت، هم دول اللي بيبينوا لي اذا كان العيان ده كلينيكالي ايفالويتد ان هو عنده بروكسينج ولا لا. نيجي بقى للحل الثالث وده بتاع بقى المتخصصين. تمام. احنا كده كده العيان ده عنده بروكسينج، وهيبقى زي ما احنا هنقول، تمام، وانا مش بغشش حد، زي ما احنا بنقول الفيرست لاين اوف تريتمنت هو الاوكلوزال ابينس، زي ما هنتكلم للبروكسازم. هو الايه يا اولاد؟ الفيرست لاين اوف تريتمنت بتاع البروكسازم اللي هو ايه؟ اللي هو الاوكلوزال ابينس ثيرابي. تمام ماشي. يا رب انا قلت اهو مرتين 3 عشان اللي مش هيحل السؤال والله العظيم هزعل منه اقسم بالله. انا بعمل كده مع الطلبه بتوعي برضو احيانا يعني اما احب ان والله طيب يا دكتور محمود. والله لا والله بحب الناس يا محمود، نفسي كله يكسب والله. انت عندك كام جايزه يا ابني؟ عندنا جايزه كل يوم وفي جايزه اسبوعيه. دكتوره هناء ركزي. ماشي طيب. ايوه دكتوره هناء، انت لو ما كسبتيش بقى يبقى المشكله عندك انت بقى، ما تزعليش مني يعني. طيب
البروكسيزم اكتيفيتي كان بي ايفالويتد يوزنج انتراورال ابلينس. ازاي بقى الكلام ده؟ ان انا بلبس العيان الابلينس بتاعتي دي وابدا اشوف انا عندي بتبقى ده فلات بلين، بنسميها فلات بلين اوكلوزال سبلانت مثلا على سبيل المثال، بيبقى هيت كيور ترانسبيرنت اكريليك ريزن بالمنظر ده كده، بيتعمل على الكاست، وبيبقى فيه سيبريشن هنا حوالي من 2 ل 3 مللي، يعني بنعمل مينيمال هايت، ما بنحتاجش ان احنا نزوده قوي في الحالات اللي زي كده. وبنبدا بقى السطح اللي كان ناعم وجميل ده المفروض ببدا اشوف الكسبات بقى هتعمل فيه ايه. فانا بستخدم عدسه مكبره كده وابدا اشوف هل في وير فاسيتس ظهرت لي من الكسبات بتاعه السنان اللي هي الاوبوزنج مع الابلينس ولا لا. لو ظهرت الوير فاسيتس، وانتم عارفين طبعا الاكريليك ريزن يعني سهل ان يحصل له وير، يعني بيبان، وبيبقى عندي الاوكلوزال سيرفيس بتاع الابلينس اللي بيبقى من تحت هنا كده، ده بيبقى كله ناعم، والاقي ان في حاجات مخربشاه. الخرابيش اللي محطوطه دي تمام، دي معناها وغالبا بتبقى خرابيش جانبيه، ده بيبقى معناه ان في عمليه جز حصلت عندي مع المريض. تمام. طيب جه هنا احد العلماء reported that parafunctional dental activity at night on full arch occlusal stabilization splints resulted in wear which is both asymmetric and uneven. تمام. بيبقى ايه يعني؟ ما بياخدش باترن معين، انت كل ما هناك بتلاقي ان السطح بتاعك بعد ما كان لامع وجميل بتلاقيه بدا يبقى مخربش، يبقى هنا فعلا العيان ده بيجز. ودي من طرق الاسسمنت، ان انت كل ما البيشنت بيجي لك فولو اب انت بتعمل بولشنج للسبلانت، وبتبدا تشوف هل هيحصل لسه سكراتشنج للاوكلوزال سيرفيس بتاعها ولا لا. ده بيبقى انديكيت العيان ده خف البروكسيزم اللي عنده ولا ما خفش. الطريقه الرابعه بقى وهي يعني يمكن بحثيه شويه ومش عملي طبعا ان احنا نستخدمها مع المرضى بتوعنا، اللي هي الايه الالكترومايجرافيك ريكوردنج. بالطريقه دي بنأسس البروكسيزم باي ميجرنج ذا اكشوال سليب بروكسيزم اكتيفيتي دايركتلي. هنا في مجسات بتتوصل بالجهاز، تتوصل بالماسيتر ماسل، تتوصل بالتمبراليس، وبتتوصل برضو هنا بالستيرنوكليدوماستويد ماسل. تمام. المين ادفانتج بتاعت الاي ام جي هنا ريكوردنج از ذات occurrence of bruxism can be assessed without intraoral appliance. يعني هنا انت مش محتاج تحط intraoral appliance عشان تأسس البروكسيزم which may change natural bruxism activity. تمام. طيب خلونا بقى احنا خلاص عملنا assessment، عرفنا ان العيان ده الحمد لله عنده بروكسيزم. طيب منها الكلينيكال ايفالويشنز. فاحنا قلنا في الكلينيكال ايفالويشنز بنلاقي signs and symptoms. فاحنا هنا هنتكلم بقى عن signs and symptoms of bruxism. اول حاجه عندنا pain in teeth and sensitivity to heat and cold. تمام. ركزوا قوي في السلايد دي، لان السلايد دي هي اللي انت هتسمع الشكاوى دي من البيشنت، او تقدر تقلب الساينز اند سيمبتومز لاسئله استقصائيه في الكويشنير بتاعك اللي انت بتقدمه له. تمام. تاني حاجه chronic muscular facial pain with tension headache caused by intense muscle contraction. تمام. ده اللي هو الماسل بين. طيب the noise noticed by parents friends or relatives. الصوت اللي بيعمله وهو بيجز على اسنانه وهو نايم، برضو ده من الاعراض الشائعه. an abnormal alignment of teeth caused by an even tooth wear. تمام. التوث وير قلنا من الحاجات الشائعه جدا. flattened and worn tooth surfaces which may reveal the underlying yellow dentin layer. بنلاقي ان الوير فاسيتس دي بدات تكشف لون الدنتين عندنا اللي بيبقى غالبا لونه يلو او براون على حسب. micro fractures of tooth enamel. ان انت لو لقيت السنان عندك دايما بنلاقي القصه دي، بنلاقي ان في كراكس ومايكرو فراكشرز في الانامل، ده من قوه الجز اللي موجوده عند البيشنت. ممكن نلاقي عنده بروكن اور شيبد تيس، اكتر سنه معرضه للكسر غالبا بتبقى البريمولر، خصوصا لو فيها اندو او معمول فيها ريستوريشن ممكن انها تتكسر، تلاقي قصب طار بحاله. loose teeth and with possible damage to the tooth sockets. تلاقي في جنجفايتس، سيفير جنجفايتس مع موبيليتي للسنان، دي ممكن برضه تبقى نتيجه عدة الجز موجوده. و stiffness and pain in the TMJ that cause restricted opening and difficulty chewing. دي الاعراض بقى اللي بتظهر معانا في التمبومانديبلر جوينت. تمام. وبرضه لما البيشنت يشتكي يقول لك انا بحس بوجع في ودني او طنين في ودني، ده بيبقى غالبا بسبب الريتروديسكايتس اللي نتجت عن الجز الوقت طويل، بتعمل التهابات في الانسجه اللي ورا
كبسوله المفصل اللي هي بنسميها ريترو ديسكال تيشو، تمام؟ فبتعمل لنا حاجه اسمها ريترو ديسكايتس. بيبقى في عندنا عشان ما اطولش في القصه دي، بيبقى في عندنا تندونز وليجامنتس في المنطقه دي واصله للاير، وفي عندنا برضو اعصاب واصله للاير، فالانفلاميشن جنب المنطقه دي بيبدا ان هو يسمع، يعمل ممكن صوت طنين، يعمل الم في الاذن بوجه عام. وطبعا المريض في الحالات دي بيروح يكشف انف واذن، دي اول حاجه بيعملها دكتور الانف والاذن، يقول له انت ودانك زي الفل ما عندكش حاجه، روح لدكتور مفصل الفك ايه يشوف المشكله فين. طيب عايزين نشوف شكل كده للوضعيه البروكسيزم اللي بتحصل. هنا هو زي ما احنا شايفين بيبدا يحصل وير فاسيتس للسنان، وتبدا السنان تتآكل شويه بشويه. شايفين هنا الماسلز بيحصل لها سورنس شغاله طول الليل. مسيتر ماسل والتمبراليس بالذات من اكتر العضلات اللي بتتاثر، واللاترال تريجويد عندنا برضه هنا. يبدا البيشنت مع الوقت يفقد اسنانه ويفقد الفيرتيكال دايمنشن. شايفين هنا اهو الوير فاسيتس بتبدا تظهر، يظهر لون الدنتن هنا عندنا اهو اليلو كالر بتاع الدنتن والكراكس والفيشرز. Once the softer dentin is exposed, the pace of the wear will accelerate dramatically. وادي الكراكس اهي اللي بتحصل والمايكرو فراكشرز اللي بتحصل في السنان. Excessive tooth wear causes many oral health complications, including unattractive and irregular tooth levels, uncoordinated chewing movements, jagged and sharp tooth edges, tooth pain, and eventual loss. طبعا بيبقى في الم في الاسنان اللي زي كده، وبيبقى فيها سنسيتيفيتي. الشارب ايدجز دي العيان يجي يشتكي لك يقول لك دي بعض خدي نتيجه الاكسسيف فري واي سبيس اللي موجود، يعض لسانه، لسانه يتخربش. كل دي اعراض المريض هيبدا يشتكي منها. طبعا كل اللي الدكتور بقى بيجي يسالهوني يا دكتور محمود ارفع العضه ازاي؟ دي اكتر بقى حاجه سؤال بيجيب لي ارتكاريا وبيعصبني، ان يجي لك بيشنت كده واخد بالك، والدكتور يقوم باعت لي رساله يقول لي ابوس ايدك قول لي ارفع العضه ازاي. يا عم عضه ايه بس؟ طب ما نشوف هي وصلت كده ازاي الاول، يعني نعالج المريض ده الاول وبعد كده يا عم ابقى اعمل له الفيكسد ريستوريشن. هو طبعا ايده بتاكله على الفول ارش اللي هيعمله فوق وتحت، يعني ده هيعمل فول ارش بريدج فوق وتحت، دي سبوبه، ده ممكن يقفل العياده شهر، يقعد شهر في الساحل لو عمل حاجه بس مش كده ولا ايه؟ بس المشكله ما اتحلتش فهنرجع تاني بقى. دي مش دي القصه بقى، ما هي دي القصه. انت النهارده هتركب فيكسد ريستوريشن لعيان عنده بوكسنج زي ده وعنده لوس للفيرتيكال دايمنشن زي ده، كل اللي همك انك تركب له الفيكسد ريستوريشن. طب وفين المشكله الاصليه؟ انت فاهمني؟ المشكله الاصليه ان هو عنده باد هابت. الباد هابت دي محتاجه تتعالج الاول، لازم نفكر نعالجها ازاي، وبعدين لازم نفكر ان العيان ده فقد السيطره على عضلاته فما بقاش عنده ديفينيت كلوزنج بوزيشن. فانت لازم تبقى ايه، نبص على الماسل ديبروجرامينج اللي احنا لازم نعمله عشان نرجع العضلات دي لوضع التحكم الارادي من البيشنت تاني، ويقدر يقفل قفله واحده، ما يقفلش في 100 قفله. تمام؟ دي كلها قصص كتيره جدا اهم من انك ترفع العضه وتركب له تركيبه يعني. بس هي دي الحته. طبعا مش يعني مش ده ماينور سبيشاليتي عندي الفيكسد بروستودونتكس، بس يعني احنا بنتعصب جدا جدا لما بيجي دكتور يسال يقول لي يا دكتور محمود ارفع هنا في الحاله دي العضه ازاي؟ طب يا عم انت في بلاوي ثانيه كتير احنا محتاجين نعالجها. طب انت اطمنت على المفصل؟ لا. طب انت اطمنت على العضلات؟ لا. طب انت يا ابني طب شفت السنان ذات نفسها اخبارها ايه؟ ممكن يكون فيها اعصاب طارت، يعني ممكن يكون في نكروتيك بالب نزل تحت من كتر الجز ده والقصه دي يعني. طب انت اطمنت على القصص دي الاول ولا انت عايز تعمل السنان كلها اندو؟ هتعمل السنان كلها اندو وتعمل لها بوست وكور وتعمل كراونز وبس وخلاص وجبرت، خلاص شهرين ثلاثه بقى نأجز نريح في البيت او نروح نتفسح، تمام؟ عشان احنا ايه، او ندفع بقى مقدم العربيه الجديده. فكل ده يعني دي بتبقى حاجات حرام يعني. لازم ان احنا نشغل مخنا في القصه دي ونشوف العيان وصل لده ليه الاول، وصل لده ليه، ونعالج المشكله ازاي. بعد كده ركب زي ما انت عايز بالطريقه اللي انت عايزها بالمدرسه اللي انت عايزها، مفيش مشكله خالص. تمام؟ طيب عايزين بقى نشوف الافكت اوف بروكسيزم على الريستوريشنز لو العيان عنده ريستوريشنز في بقه بكافه انواعها. اول حاجه هنشوف اللي هي البروستاتيك ريستوريشنز اللي هي التركيبات